ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا، وزالت عن القلب آلامي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعات غادي بكم معايا في قناة طبخ مغربي وعالمي. اليوم اخواتي غنشارك معكم واحد الكيكه باملو والشوكولا اللي كتجي اكثر من رائعه، حصريه على قناتي. بالنسبه اخواتي لهاد الكيكه كتجي اكثر من رائعه بمقادير اللي هي بسيطه، مقادير اللي هي بسيطه اخواتي. واحد طبقه مقرمشه بين الشوكولا البيضاء والشوكولا السوداء، وكذلك اخواتي واحد طبقه في الوسط ديال البسكويت اللي كتجي اكثر من رائعه. كتمنى اخواتي تجربوها، مزيج بين الشوكولا واملو، او المذاق بين املو او بخانيني ديال اللوز او الكاوكاو. حلوه اللي اكثر من اخواتي. كنتمنى ان شاء الله تجربوها. بقاو معايا ان شاء الله تعرفوا على المقادير والطريقه. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظالم. على بركه الله. بالنسبه اخواتي المكونات ان شاء الله ديال الكيك اللي غادي نشرحكم ان شاء الله اليوم، عندي هنا كاس ديال السكر سنيده، عندي كذلك اخواتي كاس ديال الحليب، عندي هنا كاس الا ربع ديال زيت المائده، عندي هنا واحد المعلقه ديال الاملو، او اللي ما عندهاش املو يمكن لها دير بخانيني ديال اللوز او الكوكو الا كان متوفر. عندي هنا كذلك 3 الحبات ديال البيض في درجه حراره المطبخ. عندي هنا خواتي 300 غرام ديال الدقيق اللي هي 3 الكيسان، ودائما الدقيق يكون على حسب حجم البيض وعلى حسب النوعيه ديال الدقيق. عندي هنا خواتي 10 القطع ديال الشوكولا السوداء، وعندي هنا 4 القطع ديال الشوكولا البيضاء. عندي هنا كذلك اخواتي الحبيبات ديال الشوكولا اي بيبي او شوكولا كما كتشوفوا معايا. عندي كذلك اخواتي هنا الفيرميسيل او حبيبات الشوكولات. عندي هنا اخواتي قبيصه ديال الملح، وعندي هنا جوج شصيات ديال الكاكاو المر من فئه 7 غرام، وعندي هنايا جوج ساشيات ديال الخميره الكيماويه من فئه 8 غرام اللي هي 16 غرام في المجموع. وعندي اخواتي البسكويت. هنا عندكم اي نوع ديال البسكويت عندكم يمكن لكم ان شاء الله ديال على بركه الله. هنا في خلاط كهربائي غنضيف هنا 3 الحبات ديال البيض وداك كاس لاروب ديال الزيت المائده. غادي نخلطوا اخواتي الخليط ديالي مزيان حتى يبيض ليا ويولي ليا هكا فقاعات، يعني بحال المايونيز. يعني هكا الا بغيتو الكيك ديالكم اخواتي ينجح لكم ضروري هكا دائما تسبقوا بالبيض والزيت. من بعد اخواتي هنا غنضيف السكر سنيده، وكذلك غنضيف قبيصه ديال الملح والحليب، وغادي نخلطوا خواتي مزيان الخليط حتى كيبقى على هذا القوام هذا. كنفروا واحد البول. من بعد اخواتي هنا غنضيف واحد معلقه ديال الاملو، يعني تكون معلقه عامره. غادي نخلطوا اخواتي الخليط ديالي حتى ينتج من داك الاملو مع الخليط. من بعد هنا غنبدا نضيف الدقيق شويه بشويه. هنا اخواتي بالنسبه للدقيق ما كنضيفوش دفعه واحده، كنضيف تقريبا هنا واحد الكاس في الاول. من بعد غنضيف هنا الخمارات والكاكاو المر. هنا الا اللي عنده الكاكاو ديال العبار يمكن ليه كذلك يضيفو. صافي هنا اخواتي غنخلط الخليط ديالي مزيان مزيان حتى ينتج ليا. هنا اخواتي بالنسبه للدقيق دات ليا 2 كيسان ونص ديال الدقيق اللي هي 250 غرام ديال الدقيق. هنا غيبقى ليا واحد نص كاس اللي هي 50 غرام. صافي ما غاديش نحتاجوه. هنا اخواتي غنضيف الفيرميسيل مع حبوبات الشوكولات او بيبي او شوكولا مع واحد المعلقه ديال الدقيق باش ما تهبطش ليا ديك الشوكولا لتحت في الكيك. صافي هنا خواتي غادي نخلطو مزيان مزيان، وغناخدو دوك الشوكولا البيضاء وكذلك الشوكولا السوداء غنقطعوهم هكايا عشوائيا هما باش غنزين ان شاء الله الكيك. غنضيف اخواتي واحد الحفينه ديال الشوكولاته السوداء. هنا خواتي في واحد المول غادي نضيف نصف الخليط،
وغادي هنا ناخذ داك البسكويت، هنا غنديرو كطبقه في الوسط، غادي نستفو اخواتي مزيان مزيان، يعني نغطي به داك الطبقه ديال الكيك كامله حتى ما تبقى ليا هكايا حتى شويه ديال الخليط. من بعد اخواتي غادي نخويو الخليط المتبقي على البسكويت كما كتشوفوا معايا، وغنحاول عاوتاني نغطي داك البسكويت كامل على الطريقه هذه اخواتي. من بعد هنايا غناخذ الشوكولا السوداء وكذلك الشوكولا البيضاء، غنديرو هكا عشوائيا هكا في الاعلى كتزيين. بالنسبه اخواتي هنا اللي ما مطوفش عنده الشوكولات يمكن كذلك يدير اللوز ايفيلي او اللوز كونكاسي. كذلك اخواتي يمكن ليه يدير الكوك او الشوفان، يعني لكم الاختيار تزينوا باش ما بغيتو، ولكن الشوكولا البيضاء كتجي احسن من رائعه. وهذه هي الكيكه ديالي اخواتي بعد ما خرجتها من الفران كما كتشوفوا معايا. خليتها اخواتي حتى بردت موليتها ان شاء الله وقدمتها لكم هكا يا اخواتي بصحه وراحه، كتجي اكثر من رائعه اخواتي. بالنسبه ان شاء الله هذه الكيكه ضروري نقطع لكم باش تشوف كيفاش كتجي من الداخل. كتجي اخواتي معلكه بالشوكولا وكتجي بنينه وكتجي طبقه مقرمشه من الاعلى. كنتمنى ان شاء الله اخواتي تجربوها، راه كتجي اكثر من رائعه. كتجي اخواتي هماويه يعني ديال النهار الكبير. يمكن لكم هكا توجدوها هكا في جميع المناسبات ديالكم اخواتي، راه كتجي اكثر من رائعه كما كتشوفوا معايا. كطبقه ديال البسكويت وكذلك اخواتي طبقه ديال الشوكولا، كيكه اللي خفيفه بزاف اخواتي، كتجي معلكه وكتجي خفيفه. كنتمنى ان شاء الله تجربوها، راه كتجي اكثر من رائعه. شوفوا اخواتي الطبقه ديال البسكويت كيفاش كتجي هائله بزاف. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وما تبخلوش عليا اخواتي باللايك والبارطاج الوصفه مع الاهل والاصدقاء. بالنسبه اخواتي لهذه الكيكه هذه راه حصريه على قناتي، يعني صراحه جربتها غير هكا، جربتها وصدقات ليا وقلت ضروري هكا نشاركها مع الاخوات ديالي والمتتبعات ديالي اللي ان شاء الله اللي كيجربوا جميع الوصفات ديال اخواتي. كنتمنى ان شاء الله هاد الوصفه هذه اخواتي دعموني باللايك ديالكم، لي لايك الله لا يخطيكم عليا، باش ان شاء الله هكا دائما نبقى نعطيكم ان شاء الله في الجديد والاقتراحات اخواتي اللي كتجي من القلب للقلب. صراحه ملي كنعطيكم شي حاجه من قلبي كنحس بها، يعني كنعطيها لخواتاتي، كنعطيها للصديقات ديالي. صراحه لا يخطيكم عليا. غنقول لكم اخوات شكرا بزاف للمتابعه ديالكم، وغنقول لكم لا يخطيكم عليا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله وصفه جديده. مع السلامة، في أمان الله. فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي. هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي. هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا، وزالت عن القلب آلامي. أنست بأهل هم إخوة رعوني بحب وإكرام، فلله شكري غزير العطاء. سأبقى فخورا بإسلامي، سأبقى فخورا بإسلامي.